السعرات الحرارية في آيس كريم كيمو كونو شوكولاتة بالبندق. المعلومات الغذائية في آيس كريم كيمو كونو شوكولاتة بالبندق لقطعة بوزن 105 ملي زي ما شفنا في الفيديو السابق. السعرات الحرارية 176 سعر حراري، بروتين 1.9 جرام، كربوهيدرات 24 جرام، دهون 8 جرام. لو حد حابب يعرف سعرات لأي أطعمة ياريت يكتب لي في التعليقات. وشكرا ليكم على المشاهدة، وما تنسوش الاشتراك في القناة للحصول على المزيد من المحتوى المفيد حول الصحة والتغذية، وانتظرونا وقيم غذائية جديدة.